رغم تسجيله المتواصل بديل ليفاندوفسكي، موقف برشلونة من ضم مهاجم جديد. مدة غياب جمال موسيالا والمباريات التي سيغيب عنها وموقفه من مواجهة برشلونة. برشلونة يستهدف ضم نجم بايرن ميونخ بالمجان. صراع ثنائي بين برشلونة وريال مدريد على ضم دافنشي. أول تعليق من فيليك بعد الفوز الكبير على ألافاش. وقبل البداية لا تنسوا أن تشاركونا بآرائكم في التعليقات كم تكون نسبة فوز برشلونة بالليغا الإسبانية هذا الموسم. وإذا كنت من متابعي برشلونة لا تنسى الاشتراك في القناة، عمل لايك ومتابعة لصفحتنا. هيا نبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بديل ليفاندوفسكي، موقف برشلونة من ضم مهاجم جديد. أعلنت صحيفة سبورت الكتالونية مفاجأة كبيرة بشأن موقف برشلونة من التعاقد مع مهاجم كبير في الصيف المقبل دعما وتعزيزا لخط الهجوم. وكانت تقارير صحفية قد أشارت في الأيام الماضية إلى اتجاه مسؤولي نادي برشلونة للتفكير بالتعاقد مع مهاجم جديد لمعاونة البولندي ليفاندوفسكي في الهجوم. وقالت الصحيفة الكتالونية أن برشلونة لا يخطط للتعاقد مع مهاجم كبير في الصيف، والنادي يعتمد بشكل أساسي على نجمه البولندي روبرت ليفاندوفسكي للموسم القادم. وينتهي عقد البولندي المخضرم صاحب 36 عاما مع البرسا صيف 2026، والنادي الكتالوني سعيد للغاية بمستوياته الحالية، وخاصة بعد قدوم هانزي فليك، حيث تمكن المدرب الألماني من استعادة نسخة ليفا المثالية. مدة غياب جمال موسيالا والمباريات التي سيغيب عنها وموقفه من مواجهة برشلونة. أثار الألماني جمال موسيالا نجم فريق بايرن ميونخ حالة خوف كبرى بين جماهير عملاق ألمانيا بسبب الإصابة التي تعرض لها منذ عدة أيام. وأصدر بايرن ميونخ بيانا رسمي منذ عدة أيام يؤكد خلاله أن موسيالا تعرض إلى إصابة قوية وسيغيب عن الملاعب لفترة طويلة. ونشر نادي بايرن ميونخ بيانا عبر موقعه الإلكتروني جاء فيه: جمال موسيالا سيغيب عن بايرن في الوقت الحالي. يتعين على لاعب خط الوسط أن يأخذ فترة راحة بسبب مشاكل في الفخذ. كان هذا نتيجة تحقيق إجراء القسم الطبي للنادي. والأزمة الكبرى بالنسبة إلى جماهير فريق بايرن ميونخ أن الفريق مقبلا على مهاجمات هامة خلال الفترة المقبلة، وبالتالي يشغل بالهم موعد عودة موسيالا للمشاركة مرة أخرى. مدة غياب جمال موسيالا عن بايرن ميونخ. ولم يكشف نادي بايرن ميونخ عن مدة غياب موسيالا بشكل مؤكد، ولكنه لن يتمكن من المشاركة منذ أن أصيب وحتى بعد انتهاء فترة التوقف الدولي. وبسبب الإصابة أيضا قرر الاتحاد الألماني لكرة القدم استبعاد موسيالا من قائمة المنتخب الألمانية التي ستلعب في فترة التوقف الدولي لشهر أكتوبر الجاري. وسيغيب عن مواجهة بايرن ميونخ ضد الانتراخت فرانكفورت يوم الأحد 6 من أكتوبر وضمن منافسات مسابقة البوندسليغا. كما سيغيب عن مباراتي منتخب ألمانيا ضد كل من البوسنة والهرسك وهولندا يومي 11 و14 أكتوبر الجاري في إطار منافسات بطولة دوري الأبطال الأوروبية. ولكن نبأ سار الذي ينتظر الجميع في بايرن ميونخ أن موسيالا سيتمكن من المشاركة في المواجهة ضد برشلونة في 23 أكتوبر وفي إطار منافسات الجولة الثالثة من دوري الأبطال الأوروبي. برشلونة يستهدف ضم نجم بايرن ميونخ بالمجان. ينتهي عقد ساني مع البايرن في يونيو القادم، ويرغب اللاعب في تجديد عقده مع الإدارة، إلا أن وضعه لم يتغير كثيرا، بل أصبح وجوده في التشكيل الأساسي أقل من قبل بعد التعاقد مع ميشيل أوليس، ما تسبب بعد ذلك في استبعاده من منتخب ألمانيا. وما يعزز فكرة خروج ساني من البايرن هو عدم حصوله على مكان في التشكيلة الأساسية، ويجعل فرص خروجه بالمجان أكبر بمرور الوقت. وغير ساني وكيل أعماله في الصيف الماضي، وكان برشلونة يتمتع بعلاقة طيبة مع الوكيل السابق، وكان هناك حديث حول التعاقد معه قبل عامين، لكن بايرن ميونخ طلب 50 مليون يورو مقابل بطاقته، وكان راتب اللاعب مرتفع للغاية، وهو أمر لم يناسب النادي الكتالوني. ويصل اللاعب إلى عامه 29 في يناير القادم، ويعيش مرحلة جيدة في مسيرته الكروية، ويصل سعره إلى 70 مليون يورو، علما بأنه ينشط في البايرن منذ 4 سنوات بعد التعاقد معه في السيتي مقابل 50 مليون. ويعرف مدرب برشلونة هانزي فيليك ساني، وذلك جيدا حيث عمل من قبل معه في البايرن، وكان من أبرز مفاتيح الفريق البافاري، وساعده على الفوز بعدة ألقاب في الأليانز أرينا. صراع ثنائي بين برشلونة وريال مدريد على ضم دافنشي. كشفت شبكة فيجاجس الإسبانية أن نادي برشلونة تفوق على ريال مدريد في سباق تأمين التعاقد مع ديفيد كورون البالغ من العمر 16 عاما والملقب بدافنشي. يتألق كورون
في مركز الظهير الأيسر مع فريق ريكارتيفو دي هوليفا الذي ينشط في الدوري الإسباني للدرجة الثالثة. على مدار 6 مواجهات هذا الموسم ترك تأثيرا ملحوظا جيدا، إذ ساهم بهدف واحد وتمريرة حاسمة. في البداية أبدى ريال مدريد اهتمامه بالمدافع الشاب، حتى إنه بدأ مفاوضات لضمه لفريق الشباب الخاص به، ومن ثم يمكن تصعيده للفريق الأول. لكن في تطور مفاجئ دخل برشلونة المنافسة على توقيعه، ويتبنى النادي الكتالوني نهجا يستهدف جذب المواهب الشابة، وقطعوا خطوات كبيرة في مناقشاتهم ليصبح المنافس الرئيسي لضم كورون. ويشار أن فريق الهوليفا الإسباني وقع إلى عقد مع كورونا الموهبة لغاية 2027، وذلك لأريحية التفاوض مع ريال مدريد أو برشلونة. أول تعليق من فيليك بعد الفوز الكبير على ألافاش. بعد الفوز الكبير الذي حققه برشلونة على ألافاش في الليغا، تحدث هانزي فيليك مدرب برشلونة بتصريحات أظهرت رضاه الكبير عن أداء الفريق، خاصة تألق النجم البولندي روبرت ليفاندوفسكي الذي سجل الهاتريك المذهلة منذ الشوط الأول. في حديثه عرب فيليك عن سعادته بالطريقة التي لعب بها الفريق والتزام اللاعبين بالخطة التكتيكية التي وضعت من أجل تحقيق الفوز، مشيرا إلى أن الأداء الجماعي والروح العالية كان مفتاح النجاح في المباراة. قال فيليك: كانت مواجهة مميزة بالنسبة لنا، خصوصا في الشوط الأول، حيث قدمنا أداء رائعا على المستوى الهجومي والدفاعي. تألق ليفا لم يكن مجرد تسجيلا للأهداف، بل كانت تحركاته وقراءته للمباراة مذهلة. إنه لاعب من الطراز العالمي، ويظهر دائما في اللحظات التي نحتاجه فيها. تسجيله هاتريك في شوط واحد يعكس قدراته الهجومية العالية، لكن ما أدهشني أكثر هو عمله الجماعي ومساعدته لزملائه في الملعب. إنه نموذج للقائد الحقيقي. وأضاف فيليك: هذا الفوز يعطينا دفعة كبيرة ونحن نواصل المنافسة في الدوري. المهم ليس فقط الفوز، بل الطريقة التي نلعب بها. اليوم رأينا فريقا يتحلى بالتركيز والسرعة في التحول من الدفاع للهجوم، بالإضافة إلى العمل الجماعي الرائع الذي جعلنا نسيطر على مجريات المباراة. كانت تحركات اللاعبين داخل الملعب مثالية، وهذا ما ساهم في خلق العديد من الفرص. وأكد فيليك أن الفوز على ألافاش يعزز من الثقة في الفريق، خاصة مع اتساع الفارق في النقاط مع ريال مدريد، ومما يعطي برشلونة الدفعة الإضافية للمضي قدما نحو مشوار الدوري. نعرف جيدا أن الطريق لا يزال طويلا، لكن كل مواجهة هي خطوة لتحقيق أهدافنا، والابتعاد بالنقاط أمر مهم بالنسبة لنا، ولكنه لا يعني شيئا إذا لم نحافظ على نفس المستوى والالتزام في المواجهات القادمة. نعلم أن المنافسة ستكون قوية حتى النهاية، ولهذا السبب علينا أن نستمر في التحسن والتطوير في كل مباراة. وتحدث الكوتش الألماني عن دور اللاعبين الشباب في الفريق، مشيرا أنهم يواصلون إثبات الجدارة والمساهمة في الانتصارات. وقال: لدينا مجموعة رائعة من اللاعبين الشباب الذين يظهرون بانتظام أنهم يستحقون اللعب في برشلونة. هؤلاء اللاعبون يقدمون إضافة كبرى للفريق، سواء في التدريبات أو من خلال المواجهات. نعتمد عليهم كثيرا في الفترة المقبلة. التطور المستمر يعكس فلسفة الفريق في الدمج بين الخبرة والشباب، وهو ما يعطي الفريق توازنا كبيرا. وفيما يتعلق بتألق ليفا، قال فيليك: ليس من السهل الحفاظ على هذا المستوى العالي من الأداء، لكن ليفاندوفسكي لاعب استثنائي. إنه يعرف جيدا كيفية التحضير لكل مواجهة، سواء بدنيا أو ذهنيا. إنه ليس فقط هدافا، بل لاعبا يتمتع بفهم عميق للعبة، ويعرف متى يهاجم ومتى يصنع الفرص لزملائه. إنه عنصر حاسم بالنسبة لنا، ولا شك أنه سيواصل تقديم المزيد من الأداء الرائع في المواجهات القادمة. وأضاف: وجود لاعب مثل ليفاندوفسكي في الفريق يمنح الجميع الثقة، وهو دائما مستعد للتحديات. إن مستواه الحالي هو نتيجة عمله الجاد والتزامه الكامل، ونحن محظوظون بوجوده معنا في برشلونة، ونأمل أن يواصل قيادة الفريق لتحقيق المزيد من الانتصارات. في ختام تصريحاته شدد فيليك على أهمية البقاء مركزين والاستمرار في العمل الجاد رغم النجاح الحالي، وقال: نحن نعرف أن كل مواجهة تعتبر تحديا جديد، ويجب أن نكون دائما مستعدين. الفريق في حالة جيدة، لكننا ندرك أن الحفاظ على هذه المستويات يتطلب جهدا مستمر، وعلينا المواصلة العمل بجد وتطوير الأداء، لأن الطريق إلى اللقب لا يزال طويلا والمنافسة ستكون صعبة. بهذه التصريحات أظهر فيليك احترامه الكبير لفريقه والتزامه بمواصلة تحقيق النتائج الإيجابية. فوزه على ألافيش وتألق ليفاندوفسكي يعكسان قوة الفريق تحت قيادته، ولكنه في الوقت نفسه يحافظ على تركيزه الكامل على المستقبل والمواجهات القادمة، مع العلم أن الصراع على اللقب لم يحسم بعد.